بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في أطباق الندى. النهاردة إن شاء الله هعمل معاكم القلقاس بطريقة سهلة وجميلة جدا. دي طريقة أمي الله يرحمها. أنا هعمل القلقاس بالسلق والخضرة. في ناس طبعا بتحبه بالطماطم وكل واحد بيعمله بالطريقة اللي بيحبها. قبل ما ابتدي معاكم في الطريقة كنت حابة أقول لكم حديث عجبني. يعني قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والله لا يؤمن، والله لا يؤمن، والله لا يؤمن. قيل من يا رسول الله؟ قال: من بات شبعان وجاره جائع وهو يعلم. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. بمعنى يعني أبسط حاجة لما تيجي تعملي حاجة حلوة مثلا أو حاجة محدش بيعملها من جيرانك، طبق صغير كده وتديهولهم. كانت أم الله يرحمها زمان بتقول: الواحد لو زود الطبيخ شوية مية هتبقي زودتي طبق وتديه لجارتك. فأمي كانت بتعمل كده، وأنا على قد ما أقدر يعني اللي بحس إن أنا بعمله مختلف عن جارتي مثلا بحب أدخلها منه طبق. يا ريت كلنا نقتدي بالحديث دوت. هنبتدي بقى في طريقة عمل القلقاس وإن شاء الله هتنول إعجابكم. هنقول بسم الله. أنا عندي هنا السلق وخضرة بتاعته شبت وكزبرة. يعني 2 كزبرة مثلا عليهم واحدة شبت. الكزبرة بتبقى قد الشبت مرتين. السلق بيتنضف بقى بالطريقة دي كده. لازم تشيلي العود من النص الورقة كده، لأن العود ده لما بتحمريه بيفضل موجود، بيبقى عامل زي الشعر أو الفتلة كده، يعني ما بيتحنش معاكي كويس. بتشيلي العود لآخره كده زي ما انتم شايفين. طبعا السلق والخضرة عموما بتاعت الشتاء بتبقى لونها أخضر وجميل كده وصبحة وكتيرة، بتبقى جميلة. هتنضفيه كله بقى صلي بالطريقة دي زي على ما انتم شايفين محمد. كده. أهم حاجة إنك تشيلي العود لآخره بالطريقة دي زي ما انتم شايفين. وهغسله بقى كويس وهسيبه في المصفى يتصفى. هرجع بقى ابتدي اعمل اسلق اللحمه. انا ببشر بصلايه او بخرطها رفيع كده، وببشر طماطمتين. الطماطم دي بتدي تسكيره للاكل. انا مش حاطه طماطم عشان عايزه القلقاس بتاعي يبقى احمر ولا حاجه، هما طماطمتين 2 بس مش هيبانوا في القلقاس. هشوحهم بس مع بعض شويه كده. الدخان طبعا مش مبين الصوره كويس. هنزل عليهم بنص معلقه فلفل اسمر، وهنزل عليهم بالملح، وهحط عليهم نص معلقة السكر. وهقلب كده تقليبة حلوة. الفلفل أو التوابل عموما لما بتنزل في السمنة قبل ما تحطي الطماطم بتطلع ريحتها بتبقى جميلة جدا. هقلب تقلبتين كده زي ما انتم شايفين. البصل هتفضل بيضة زي ما هي. هبتدي بقى انزل بالمية بسم الله. بتحط المية اللي هي تسوي اللحمة وبعد كده تسقطي فيها القلقاس، يعني بتبقي حاطة كمية مية حلوة كده، نص الحلة تقريبا. المية غليت غلوتين بقى هنزل باللحمة بتاعتي كده بسم الله. لو عندك شوربة بط أو شوربة فراخ عتائي بتبقى جميلة قوي برضو. هسيبها بقى تغلي غلوتين وهدي عليها النار. ادي الخضرة بتاعتي بعد ما غسلتها، السلق والشبت والكزبرة. هحط بقى معلقتين سمنة. هنزل بالسلق بسم الله. هنزل حبة حبة، هو بيبقى كتير أو هايش كده. حطي حبة تستني دقيقتين 3 هتلاقيه هبط. كملي. القلقاس دي من الاكلات اللي لما تيجي تعمليها ممكن تعملي، يعني تعملي حبة على قد الاكل وحبة كمان تفرزيهم، لانه بياخد وقت في الغسيل والسلق بياخد وقت في التحمير. فبدل ما تقفي كل شوية تعملي، يعني ممكن تعملي كل مرة يعني تقطعي القلقاس على قد مرتين، تغسلي حبة تشيليهم وحبة تطبخيه. السلق برضو يبقى على قد مرتين. حطيت بقى كده السلق كله او الكزبرة والشبت. التوم بتاعي كان كبير شوية فخرطه عشان أساعده إن هو يتحمر بسرعة مع السلق والقلقاس. بياخد وقت في التحمير شوية بصراحة، بس يعني أنا دي الطريقة اللي اتعلمتها من أمي الله يرحمها، ومش عارفة أغيرها وأعمل أي طريقة تانية. هخرط بقى كده الشبت والكزبرة، يعني على قد ما تقدري برضو ما يبقاش فيه عيدان كتير. يعني تقربي من الورق كده وتبتدي تخرطي. من وقت للتاني بقى بتحمري فيه كده، ممكن تهدي النار بقى وتسيبيه وتروحي تعملي أي حاجة، ومن وقت للتاني تبتدي تعملي فيه. القلقاس بتاعي بقى لو هتخزني القلقاس يا ريت تجيبيها واحده سليم، واحده على بعضها يعني، عشان تاخد سوا واحد. انا في الطبيعي برضو بصراحه بحب اجيب واحده بس عشان تبقى سوا واحد، بس هو احنا لسه في اول السنه فالقلقاس كله حلو. هبتدي بقى اقشره. لازم السكينه بتاعتك تبقى ناشفه. السكينه لو مبلوله مش هتعرفي تقشريه ولا تقطعيه خالص، هيتزحلق في ايدك. هتشيلي القشره بقى كلها كده بالطريقه دي زي ما انتم شايفين، وبعد كده هخرطه بسم الله.
برضو بتخرطيه بالحجم اللي بتحبيه، في ناس بتحب تقطعه كبير وفي ناس بتحب تقطعه صغير. انا بحب الحجم كده، ده بالنسبه لي حلو. زي ما انتم شايفين كده الطبق بتاعي ناشف والسكينه بتاعتي ناشفه. اخرطه كله بقى بالطريقه دي، هبتدي اغسله. طبعا ما اعرفش اكل القلقاس من غير غسيل بصراحه، في ناس كتير برضو بتعمله من غير غسيل، وده طبعا كل واحد حسب ما بيحب. تحت ميه بقى من الحنفيه، انا برضو في ناس قالوا لي بيغسلوا بميه سخنه وناس قالوا لي بملح. انا بالميه بتاعتي الجاريه العاديه دي، ميه الحنفيه، بغسله بين ايديا كده زي ما انتم شايفين. يعني بياخد له بصراحه وقت كتير قوي في الغسيل. بغسله واصفيه، اغسله واصفيه لغايه ما الميه الاقيها كده زي ما انتم شايفينها رايقه خالص. ولما افركه بين ايديا كده ما الاقوش منزل اي حاجه، احطه في المصفى بقى يتصفى. اللحمه هنا بقت 3/4 سوا، هنزل بقى بسم الله كده بالقلقاس. ممكن لو انتي مش متاكده من غسيله تعصري نص ليمونه، انا ما بعصرش ليمون، انا بفضل اغسل فيه لغايه ما يزيق بين ايديا. لون الشوربه كده من الطماطمتين اللي حطيتهم. بس يعني لما هحط السلق مش هيبانوا خالص، ادوا طعم تسكيرة بصراحة جميلة جدا في الشوربة. هفضل بقى احمر في السلق لغاية ما اسمع صوته بيخروش. انا برضو هسمعكم صوت خروشته كده. اول ما يخروش معاكي كده خلاص تدفع عليه عشان ما يتحرقش منك. هبتدي بقى اميل الحلة بتاعتي كده شوية عشان اصفي السمنة منها. دي السمنة اللي كنت محمرة فيها. هبتدي بقى اخد منها حبة احطهم على الحلة وحبة هشيلهم. هشوف القلقاس بتاعي كده استوى، هسيبه بقى شوية كمان قبل ما اهرس السلق عشان القلقاس يستوي قوي. هو القلقاس في اول السنة بيستوي بسرعة على فكرة. هحط بقى نص كمية السمنة، انا عاملة السلق ده على قد مرتين والقلقاس برضو كنت عاملاه على قد مرتين. دول الحبة بقى اللي خليتهم. هبتدي اهرس السلق، ممكن تعمليه في الكبة ممكن تعمليه بايدي الهون، انا بظهر المعلقة برضو هيتفرم معايا لاني محمراه كويس. هحط بقى نص كمية السلق عليه، والنص التاني لما يبرد هشيله في كيس في الفريزر مع القلقاس. هو في كيس والقلقاس في كيس، وده شكل القلقاس بعد ما استوى. انا بحب اللون الاخضر الغامق ده قوي، في ناس بتبقى عاملاه لونه اخضر فاتح، كل واحد طبعا حسب ما بيحب. بتمنى ان شاء الله ان وصفتي تعجبكم وبألف هنا.